بك لا تشوف اجبد الطاهر اجبد الطاهر اي حد حوتونا اي حد حوتونا دخلها اقلع الرجال جاي يسافر ما قالوا من طيب مثل ما شرنا منها شطه يرا بس بشكل بس كيلو يوسف
شيخ خولي الوري جا شيخ خولي اليوسف هذي سير مايا جيبها ديالك تكم ولي تكمتو كفا زي والله اختار ديك ما يتحبى لك يسير حكموا كيما ذاك النهار قلت ما يبروف عليك